Azul wis vardayen lad ذي موبوج سقلي موبوج تمثين تيجي قربن على النور enfin aller dans le nord ذا شو نسقدم داك رزدات تيميد نشري ابريد امير لا بلجيك ثلاث نقار نشاركيتي دار ذاك انا لا بلجيك اختارش ولا ذيك لا بلجيك خاطرش قبايليين يقلان اسنين كان يهمتنا عز الدين ياكل جمال يقصر حفن يصنع ذاك كان ذي القهوه ديال كويلين اد مسلايث تيشكي كيدسن باش غاديين اندي تزكا اركولين لا رفيا مازال اولي تكمل غاف فين يضران ذي ثمورت القبايل سورتو على الجهه كي يركو ثمور ثمنات القبايل اذن واقيلا يون سي ميشلين أكان الحميد قلاغ نزقرد ثلاث قلاغ ذاكيا ذي لا بلجيك داك تخص ثاكي قدران دي ثموث قلاغ نطفد يون سي ميشليان وجبع بن شعفان يقلان سان دونتيست ذا جاي نتوغماس ذينا ذي ميشليان ثنا غادي فيك نتسا ثمور لينس فين يضرنك فين يضرون ذي ميشليان يمي غطاس الخساره غطاس نتخسر في قلان ازول وجبع الو ازول فلون على العربيه نسوات الو ازول فلون ازول لك نسال الو وي لك نسال لك نسال لا نسوات نسوات الصفرة حالة الصفرة حالات تيمس مازال كل جهه تشجع تيمس لا فيمي سبيطار الصباح كينيا يعومي غاشي غطاس لي جن الله يبارك يعطيك الصحه روح عند لي بومبيي ديفريشينا tout autour ils ont mis l'hôpital en sécurité بوين دمان بوين صافا يعطيك الصحة ولكن تورا تودرين تورير تاع عمران مثلا بواني مرة مازال تيمس غورسون هما تورير تاع عمران او ميم طون الجهة بوقفيل ارثورات مازال كان مليح لنا شاكين اثي حيا غتصلت بديت تم ديتاكي مثلا ست قبايل هذه مشني زمرات ديال مشني سنيك لابوست ابريد اللي تساوينا كوار لوتيل ياك يرغاوينا ذا شو ذا مسل ياك يرغا ياك بغداري خامر الذي قال مرغاني كي يروح صوتيس بغير كان العربي هذا السينيغ لوفو يصير طرق الكونتويت لي غاز دونك سيرتينمون لي غاز تكوبي يحرق لي بانو تيليكومونيكاسيون رغان donc c'est pour ça probablement l'électricité. الوغ عطاس هذا خصو فن يمسفلي لنا خاطرش دا سي ولي نساو غير ثمورت القبايل لكن دينا كيما تنافو جماع سي ميشلين دونك ثاني سالني ديفكا غاف سفيطار جوستومون ميشلين الصحبه فرن فلاس مي مازال تيمس ذي كران تذرين دينا سادير كو تيمسا كانون وتفي غارا سي برا نتوذرينا كي ديفكا نكاستقسي بغي غادا السفكا غيبوج ما إلا نوالي ما عقل ما غدينا والنا خاطئ احنا رغاوال خاطرش نسا سيول نظن العربي سي بدا دينا كرا بوال اي مسفلين السلفم إمي قلاغ سيجين السريد إلا نخدم الشغل كيا نحضر ذاكيا ذوقا فان فرنسا قلاغ ميم ذي ثموث لا بلجيك ثلاث أسباع ذا يواري وكني غاد نطف التموث نكون قلاغ ذاكيا لا نعرض مشات نطف لنسوال ذاغني ميشلين وكني انوالي غامك درنت سودرين دينا ايمي غايني ضران دينا دي مشلي ياكل الاربعه نثيره ثانيه كنت لمستك نتموث القبايل تخنا ناس نسلا داغني اطاس لاني قاعد يموتن فلسن يعفو يرحم نسلا بلي قاثا عمر وسعيد يوثن تمضانت يوثن تمنات يقسدوك لان ايغل بوغني ثاس كاملول ثيلي اللي تاكد ورير ثمس بضدر ثوذرين نسلا بلي ثلا المثادين اقلاغ النساء داغني ساكين صبرنا يخدمن يبنا صبرنا قليك ميد لابسه صواب دونك اذا شو قليك ميد سريد سي تمدا سي تمدا
كني كنت نير كني تزرع مرة تيمورا القبايل مرة أرغانت كني تزرع إيولا عزاز كاع إكسيتيرا مش تزرع مش تربلي يدير ذاك قلي سري ذي تمدا عندها تفتح يوث لا سال ديفات تيبولا الناس هي الإنس ذا يقلي نتوذرين مرة يوم يرغنك يخمن سن أي تسلم هذاك من تسلى وي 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 أشو كان أي تسلم وي الو اشو كان إلا مزينا كيني حوايجنا طاس بوفوذ المعاونه تسعدي الا يون يزي ذاكيني يدي اورغانيزين بزاف لا صاله اللي تسحتي بولا الناس يبغى غادي يسعدي اواليس لا تيغي لا سكنه الو اسم وي وي يدس لا رد تيزيري كسبين في فرنسا غتسن يذون أدفع تيغري ليش أوليش داكور alors اسمك pour moi c'est paramilitaire même. Je ne vois pas une raison valable si 22 foyers d'incendie avec un intervalle d'une heure à peu près. مي يقفوا خدمت ما في الدوكل وفوس ديك فوس القبيلات ويلي بيناتي تلحقن هذا الخير هذا لي بايصات تاع كاميوني بايصات تلحق ما ثوالي في الدوكليه لوك لا موبيليزاسيون لا جوناسنا عيني بيتني هو انا تخدم انا تخدم نكوني نسمر يماننا دايا كي غاديني غنعطيك الصحه الصحه انا نتكلم الو وي وي هذا من تسلى صابرينا داني لو ولد دين داغن يكون سصور داغن الو ازول فلاك بالنسبه لكل جهه de la région pas seulement du Tanda attention ولي تتولي sont mobilisés donc on va essayer de faire face au problème يعطيك الصحه bon même les nations naturelles demandent ce que donc nous on fait notre mieux là les occasions ناول les handicapés on essaie de faire notre mieux يعطيك الصحه كل واحد والديكم merci beaucoup تنمير وي صابرينا كاريفي إسلام إنزا نتمدا غمث لا صال إكسحنتي بولاينا سماد دين مزينا كيني إكس دخلنا إفات نزل أكينا نعاوناك في واش ولينا كيني إجم ضرورا ذا شوك خصنا صابرينا دينا اخترش لانوي ذاكي لا هضر نفامان كازيوات نتعدي لابالينو سريد تمواجين راديو تيزيري أين في حوايجنا ما بالقوة ما زمان ما أين في حوايجنا أطاس صغري أطاس ألد زيدي أطاس زيدي في كنافود المعاونة أما أنا غشكور مازال لي فامي غادي تسنت أنا حوايجنا فوز المعاونة حوايجنا أين دفكان أين زمران تنمير صابرينا دونك مازال كرا ذي تذرين مازال تيمس ثلا دينا مازال ذي تذرين مرة في مس مازال في واشولين إقنطران أرغاني خامسا أكاد عاود كان أقلي ستريد سيتا مدى عند داغن زمرا ما كنت تعدي في واشولين يدير زن ذاكي على صال دي فاتاكين مدى جوستومون فازي أهف أتسعدي شي غرين السياقي ولكن لازم دارلون أفوت المعاونة قطع حوايجنا طاس المعاونة يلي ونك نزمر وزمير شرات لي سوشا دعاونا أكيد دعاونا نعيدها داكور أي تسلم من سلا صابرينا السلام عليكم كان يتسلم نغم من نسل لكني واثا دونك زمر واحد تساعد يوت غير تواشوليني ديال زان لاصال دي فاتاكين تامدا وي اسلمين ما مدام شو شميني الغيام وخام ناطر زاب دردقيني يحكون كم دورتين اقلا كمي داسري سي راديو تيزيري ديتيني دي فرنسا ونهنا نقيم الدخان 5 دقائق 3 شعب مسوق السردي الجمعة 5 دقائق طول قريبا ونزميرات ما تقيم الداخل البخام غاسونا غارة ولكن غاسو فرعون غارة نبس وزمير غارة كتقيم البخام نفسو غد تيمس الزرادة ما نكنا داخل الفور
والزمير رايك نكاث كان واش يقدر نسلسل من غد نروي قران غميد نصبح ذاكيني الحوام من مسلف ونزران دي تدو عندي وان بيتساوي السلامة السلامة هكا سيمطاون تمطوطاكيا يميت سلامك السلام عليك كان هذا المون نفوذ المعاونة كيف المعاونة إتواشو لينا كيني إديال زان الرقيق على تم على صال دي فات عند عريق فرنت جنب أوكي خان سنتيمي في مس بضاك وقتي خان ننسل تنميرث صبرنا تنميرث في سلنا كي غاد بويض سيناسي ثمذا ما إلا كرا يخصن سلام عليكم سلام في بغض جو لونس انا كان ياك لان يولي يبغانا نتعاون لا صال دي فاتاكاتان دي طنطا او سونتر خوزا اسميس لا صال دي فات الجزائر لا صال دي فات الجزائر دي طنطا إفلا حوجنا فلوس المعاونة حوجنا ماذا الماكلة ماذا النيران يعني من أكن يزمان ينفوس وتشقيرارا سبت أمتاكي حواج يا المعاونة غالا ديال السن مرا أكن عكا توالي مازال خيرات ديال الحق مازال زن مرة غداكي ماذا نيجان أما ياكل يدين زاك يعني غني نتواتو شيارا تنميرث صبرنا فوالا دونك السريد سينا سي ثمذا تنميرث ما إلا كرا يسالن نزمر هذا نعاود تنميرثيم ثم قرانت ان شاء الله ما إلا وما ينمشي دي نورفان نقيم سريد يدوان تنميرثيم جاي من هنا فوالا دونك العربي كان صبرنا يخدم يدنا جوستومون يقلان دي ثمذا سقسا اطاس الغاشي دي روحنا رضينا اطاس نتواشولين الى غاساك نوت نتشارى ثمس مي فغن دي خامن نسن دونك فايني يثلا وفوس المعاونه كان ذي سقايا كيما يقارن انفا يديزكان ذي ثمذا كي حمد ياك تجي كنا تسولو داغني داغ السلفن مي كاين لا سريد ثولا حميد داغني غادي يكال كان ماشي ذلك يخدم لاطاس مي لا سيتوياسيون ليكزيج حميد داغني غادي يسيول غا ثموث وكني غادي يطف يون النظام كنا ناوي الخبار وكني راديو تيزيريا هاد ناوي الخبار فين يقدروا ندي ثموث مي غثمثنا غيلان داكيا يسوبيس لا دوبل بين لا بين بوانش تاكي غير يقدروا ندي ثموث خسرنا كيا اما الكوفيد اما تيم الساكي اما ذاين النظام ياك ذا الغربه يجي وارن اما ديك ديال دي فرنسا اما ديك ديال ديال لا بلجيك بغانا نزرن امثل لانت تواش ولا نسن بغانا نزرن امي لانت اما ولا نسن دي ثموث قليغ ساريون دي تليفون ماس لا تروس لا تمس لا تروس انت ثدر في يساد سكواضيا مشى الو بس العتلوس الو نعم الزلف لايك شنو قليك ذي الجزائر ذا شو يسلن كي يبضن سي ثموث القبايل امازوق الزلف الاول يمكن قلي ذاك دونك لاطوس مرزوق قلي ذاك ديال الجزائر اونتر الجي ومرداس اي بي دونك جو سوي فيس بريزيدون دو لاسوسياسيون يواضيين دونك قلي ذاك روحار عرفمور بس يظل تتفاضل الاخبارات c'est quelque chose de phénoménal, quelque chose d'atroce. On n'a jamais vu ça. C'est pratiquement un maquin de la fin du monde. La حصول chaque dîner, الشعب الحالة مليح كي نقلي ذاكين pour aider dans le besoin du Covid. Voilà, نجمع l'association وابينا تجمع pour essayer d'aider la polyclinique et l'hôpital Ouavayen. Appelé des guides pour les honorer. Et en parallèle, on a eu le deuxième mec qui a eu le problème avec quelque chose d'incroyable. Il y a des familles qui sont... il paraît qu'il y a eu même des morts et puis... mais il y a un appel à la solidarité. Mobilisé. Voilà. Je suis désolé, je suis un peu émotionné
parce que c'est trop dur. أكيد أنجمس مرزوق ديوغال غار البالي سيمي تيول ولت سيد ليموسيون انشتاقيا اين يضرناك ذي ثموث نسلايس اما غادي كاع الزوجين اما غادي ميشلي اما غاكات واسيف اما كات ينيا اما غادي الاربعه ثلاثا اما غادي فرحه ثموث القبايل مره مثلا تشات سمس ثمساكيا ايدي كان سياوسيا فاكن نسلا الطاس نيموخان كيوس نتيكلت إدكار ثمساقيا مازاليك يدنا غمس مرزوق مازال وي بغا كي تستقسير ذا شو يدي يسلن يدي يتسالي يدي يتساسن دي ثيلي غرير ناغ ذا شو يسلن يدي تاك ذابو الجزائر نسلا الصبح كاع نولا بلي يون يوم ضباط واقيلا المينيستر دو لانتيريور يدي لان بلي سي ان اكت كريمينال ذا شو يتمغلينيك كتشيني غافان شتاكيا اسكو سلامسن الا كي لا خدمن نو جان اكن دنا كندقارن كادي من سوال ليسي على لابوندون c'est-à-dire le peuple il est laissé, la Kabylie il est laissé à l'abandon, ça c'est sûr. Ou les chemins, il n'y a pas de moyens, il n'y a rien du tout pour combattre le feu. Et puis est-ce que c'est le hasard, les foyers simultanés, des foyers à la fois. On doit se poser quand même des questions. C'est criminel, oui, mais qui? Les foyers à la fois? Les actes isolés, à mon avis, mais il y a une qui réfère, mais une personne ne peut pas être à 29 endroits en même temps chez les châtiments secs. Donc ça commence, on se pose des questions à l'école, voilà. On se pose des questions, mais là, actuellement, on n'est pas au moment de poser des questions, on est au moment d'aider les gens, de sauver la population. Il y a des hôtels qui ont ouvert leurs portes pour les gens qui ont perdu leur foyer. Il y a des gens qui ont fait appel pour loger des gens chez eux, etc. La solidarité, elle est là. Et puis, voilà. هكا وكان ذا مسلاي من سلا ساكين اسكامل اللي مي طاس تليفون تيليغرام ثوار طاس ثموث للجزائر خاطر ناند بلي تكزم التليفون تكزم ولاش تريسيتي غادي ثموث ذا نتسا يوارف لنا باش كني غادي ناوي يسلن يدي تسلين دي ثموث ذا شو نسلا ماس مرزوق نسلا بلي لا دغا غادي تيزيوزو طاس لي سال دي فيت خامن نتمغري وين يقلين يفول قوتن تساوين امذانا غير تيزيوزو ايوا كني هذا عاونن الغاشيه بصح شكيك دني غيك بلي أتاس لي زوتيل كي اون في لور بورتي بديتي بورسي الغاشي حرق لي خامن أتاس الغاشي قلت لي خامن نسد وكذا ديري يكون سعري خامن امور غادي خامن يفرقوتن لي كار لي ترونسبور تو الموند يعني لي باد يسون موبيليزي تعاونن كل يوم كنيك زمان تاون الغاشي بصح فوالا أكا ثنمث مس لا تروس ميلكا يسليض ذا جديد ذا ماينوث سير ثمديث يميك تشيني دينا غيفلي ديال الجزائر تزمبر ذا غتسيولض ستاوي كان الميسنجر ان شاء الله ثنمث نساعد غني يون نساعد غني Voilà, dernière sur femme c'est du direct. خدمي كان le haut-parleur. نساء الو ابراهيم رحمي سقاث قاث وادا قاث وادا اثوادا سي سا لا شنو زوجن الو ارجو سمحيه ارجو الو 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 وي يا حنيف
الزول فلاك تزمر هذا غديني أقليك سريد أقليك سريد على راديو تيزيري سي لا بلجيك تزمر هذا غديني أمي ثلاث سواعث دينا دي ثموث نثوات ألو Bon, oui, c'est là qui bon, c'est le midi. Très bien. 5 sur 5. D'accord. Donc, à Kikifouria, en ce moment même, la situation elle est maîtrisable. Le plus dur il est passé parce que c'est parmi les premiers villages parce que c'est joueur de Gossif et Djeheboueder, donc c'était parmi les premiers villages qui est touché. Donc, c'est une surprise. Donc, franchement, j'ai 54 ans là, et là, on dirait que quelqu'un, il a aussi d'une rapidité incroyable, c'est du jamais vu. Donc, surprise, il y avait la mobilisation de tout le monde, évidemment, comme d'habitude. Mais comme c'est un point énorme, quand même on a eu quand même un décès, ça a quand même eu pour la forbe يروح يصوفي مسكين الماليس حلف داخل لياس فرحت فلوس يا فوربي فوالا دونك سي كوم تو لي فيلاج تشياو كتزمرين ولا شو تجا شمدات الدرس دونك ترى ميم لا بوست ديال دخلت الدرس راه كومبليتمون c'est vraiment apocalyptique, c'est infernal. Après, évidemment, ils sont mobilisés pour faire face. Et donc, après, il a acheté toute la nuit à Zaran parce que, de peur à ce qu'à tout moment, à Doual. Bon, mais après, Guinée, donc, évidemment, ça c'est des. Mais ça a quand même décès. Allô وقيلا يروح كيما ثنغاكي إدي ساولن سيثموث يناض بلي ذكا ثبواضا يلا يون ومذان يقموثن وكان ذلياس فرح فلس يا فو يرحم ديون ومذان يروحن أكني غادي يسنسر الماليس ثبوت ثمس ثبوت الموت يبض لها فربيع التعراض وكني من زمر ثيد نطف داغني ذي ثيلي غرير هيا كاع ذين وارن فلنا غيمي تصل غشي ذاكي اللي يترجون يسلنا دياوض نسيثموث نكون ذاكي ثيلي غرير ثوار وكني غادي نطف تموت يزمر يوغال ماس فرح الحنفيه اللي تقارن سي هنا باللي لا تعرضنا كنا في الطفل يزمر يوغال سين اثنا سين سقسيين augmenter le volume النير كان شطح الو دونك مس ابراهيم راحني زمرنا غادي نيض فاكي يموثن فلاس يا فوربي في الياس زمراد مسلا شطح فلاس شوف فرامون دينيا فعلا يغلي لا بانيك لا سيتي لا بانيك دونك كل يولي تسيم مخير ميم لا شي كيفان كيخام السن باسكو صبغتني دونك الانسان يروح هادي حربه في الماليس يخشم الكوري بون ابري اكزاكتومون كيف فرامون زري غالا مي تفيث مش داخل الكوريني بي فوالا بونتي dans l'hôpital évidemment et le moment mais la succombé c'est bien sûr نسلا داغني باللي الا يون اسميس داكشي لا ظن واقيلا غادي شرفه الا يون داغني يقبضن العفر بيان تسلاميس شرفت دارت كورتينا ريفنا غير لا دونك مي قرا ياسن قرن غيلاس بن سعيد سي ان جون كيف
اشاك فوا لي مومون كي تمس ذوي تروحون تشوفون دابا النسن الكوريين وذا يسعى الفيلمات تحليث داخل دونك الى اسيي ديفاكوي ان بتي بو كل الفيلمينس كيف ولا نسى كيس راس تان جون مزير لا دونك ميم شرفات مون دو يدير كيف فوالا ثنمرث الياس فرح زمرا بدني بون كوراج كنا ربي مي غنشتاقي دايني وارن نولا بلي ولا غادي ميشلي الا يون يموت ثورا غادو على الحميد وكذا غني الديريكت كني داون ندير السرير يتفض يوني سي ثموث او نتساعد الحميد ايوا كني غادي مسلاي ذو مثلا سي ثموث. سي ميشلي نروح الجهه نفقايث جوستومون ولا دينا وثنت زكيلا راه سوات اطاس نتوذرين اطاس مخوان ايقلان ارغان دينا يذنا كيماتنا ازول فلاك كتشيني اسميك نديت لي التورا شريفي الور ما تزمر كان هذا غادي نيض انت الجوايهي كارغان ديالنا الجهه نفقايس ما كساسوا توذرين تمدين انت الجهه يركي كارغان ديالنا شوف ما تجي دو قرايه تجي وادي يلمر دوريات هذا تجدو بولي مات بطريقة مرتين الشيء كان يتطلب حي ساعات بس عايز لو ساعات بسيط بس وي وي راك نصلى لا بعد تدير غير البر تا ريال تا كوريا هذا مازال كوريا مازال تشعل كوريا مازال تشعل وبعد وسابا تروح له تكمل عبوني مات صار طريقهم تاع وقاش وقتلين وين كنت Est-ce que l'un justement دولا تشقاد لي كنادير ناض تشقاد وذا كيف كان يكون يعاون ندينا ناض ذا فقايث ديكرن باش هاد السنسن تسخسين تيمسني انا قال الشعب الشعب كومباتي انا قال الشعب يكون بي هادي وهادي لي الشعب يخدموا شني موين تعمل لي مويه ديما اصلا صرغنا غادي ندير هكا تسلم يرنوض ماشي كان لا فقايث لا بويره تيزي وزو تسنى تيزي وزو رغان صرغ دي مدير فيش لا فيش يقدروا تعرفوا فيه شجره فيها 1062 فيش لا ثنميرتيك غافي سالناك ثنميرتيك دونك تنيض بلي كارثوره مازالو تسخسينا راه تمسني لان تكرا الجوايهي مازال ديك تيمس عقل دا سقسي وان كارو اسكو امان تسعة امان دينا ولا ضمان قفران امان من اللعب امان من الساعة ولاش لي شادي راح يولي سقسيه ثان ميرسي
تنميرتيك ثمقرانت فوالا دونك وكنا ذكماتنا شريفين غدي غران سي فكايس اكننا دونك ولاش يوث نطمنات نتموت القبايلي توازقلن اطاس بوذاك الى غدي سوالن يال كساسوا سي بويرا كساسوا سي تيزي وزو كساسوا دي فكايس ولاش طمنات تيزقلت مس كان انسحس كان نختار الشطاس يسقسين لاخد ساكن يمسفلين لنا وهمن شيمي كاثي مساكيت شال جيون وبريد ماشي كان يون طمنات كان شعال يركز ذي ثمورث القبايل لا عربيا هاث الا وين نظن ضعنا يدبويضا باش هادي مسلاي Là, je te vois dans l'émotion à savoir. تصاوند كان يسالن الحميد ماشي داير سهلا بيسك دي تدارتنا هاد سلا يموت ينقشش يبغى تدار غير البنيه يبغى غادي يسنسر الماليس تحوز التمس أتسن الجنازة يموت يبوض العفر بها يغسل يسدي ثلويث غادي تسولفن إمي هي الماء يتسوحاز بنادم كل ما يتسوحاز بنادم ذكويلاس كوسوميس ثواشولتيس ماشي اللايف ما يروي البعض سي دي سنتيمون هومان كي نقرا فرانسيس داويغ ادينيغ إرسانيك ذي ثلويث سليم كنا ادينيغ إرسانيك ذي ثلويث إلياس إرسانيك ذي ثلويث ذغني أغيليس قاذ يبضن العفو ربي ذي المزيان يروحن أبعونن يروحن أذفك نفوس على خاطر ولاش تساولت الغاشين سوا جنتن في جثنو ذافون ولاش لي كندير لي بومبيي لا خدمنا يني مزمرن سوذرين لا خدمنت يني مزمرنت المزيان كيف ماشا c'est avec leur vie. Ils sont en train de payer de leur vie ce qui n'est pas fait correctement par les autorités. Nous connaissons des radios césariennes, un appel solennel au wali de Tizi Ouzou, au chef de daïra, des différentes daïras de la Kabylie, pour que quelque chose soit fait très rapidement pour permettre à ces populations, pour desserrer un petit peu l'étreinte, pour desserrer un petit peu l'étau dans lequel sont prises les populations qui sont en détresse. في وشولين الحنفية يدير قولن سي ثوذرين نولا ذي الأربعة ثلاثين ثوذيث مقرن نولا يون ومذان يون ورقاز يتوالي خامس يرق هكاكيا زدت والنس يقرا سميسو غالد نتوالي أراش شطوين افيك دي برانش سنوسين ثيمس نوالي غفور قوثن تشورن دلا دير قولن يمذان سي ثوذرين غار تيزي وزو إوا كني غاد منعان يقران سنن ولا يقدر يسنهاران يفوت قوثن لا تسزلن سيا وسيا إوا كنا تسمنعن الغاشية يقلان دي ثموث نكوني ذاكيا نزبير داشا نخدم نزبير كان نسيول تيغري أدنيني بلي اللي حالة وتسهيل لها بلي أدنيني إيا ذاكيا يقلان دي ثموث أقلاغ يذون أيني من زمر ساقي غاف نخدم نسيول ماشا ولا تريسيتي الحنفية الحميد السلفية ولا تريسيتي أثن ثكيس ذيك لان تمضيقين
نولا دقات واسيف، نولا دقات يني، نولا دقا الزوجن ذي بوزقان الأربعة ثلاثين ميشلي أثي يحيى يال ثمنط تسواحوز. تنميرت العربي دونك سي ليموسيون كاير كطاس نتواشولين يقيمنا كهذه الحزن نختارش ماشي داين يسهلن سورتو ماشي كان النعمة نغض ذي خامن إقرغان ما تواليض ولا تروحين موسنت ذي ثمساكيانا سي دي لوسون وكان نمسلاي فلاس انتهت مازال الخير رزدات باش نمسلاي اختارش ما يلو نتسكيلا راه في كي نقار في الدوله باش غاد فيك اني صلحن باش نقابليس تيواغي وين كاين كسا تيمس از كان هاث لي زينونداسيون انشتاكير كل ذا حبر الى اسنتي حبر يون قبل لا داوضنت ام تمسك انا هذه نيغ نزمر ميم هذا نحبر وقبل لا داوضنت تختارش نزرا بليك اسماء داوضنت يون وخي تعاون راه يون ولا شي صار تماثنا حالا نكونيا فوالا دونك نشتكي كذا مسلايا الناوي ذي راديو تيزيري اختارش اطاس الحوايج يدي شو الدنار سنشتكي احبار وقبل اداوضنت الحوايج كان ذينيغ ذيني قلاق نختار شو نزمير توجور نتسكالاي نقيم امان ثبض ثواغيث نسوال نزر ذا شايضرون يذنا ازكاني دونك احبر كان جانتي ديال نوض الجدود زيكني ولاش تفر كان ورميكيسنا راه ورزارفنا راه ورميكيسنا راه يركل المشاضه كني نقار دي ارغورنا اختارش المشاضه كي تساويد جوستومون خمن اتزيك باللي المشاضه كي تساويد ثيمس تساويد البلا دونك اذيني ذي خير الحوايج جان يمزورنا غير شوي طاح نوغال غورسن اختارش تينا كان اخي حارفن غف يخامننا ذا شو كان مسلايا كي هاد ماشي ثورا هاد المسلاي فلاس ثورا نتعرض ناوي كيسالن يركض ثمورت القبائل كسوا الجيهان فقايث ني الجيهان بويران ني غير الجيهان تيزي وزو بومرداس تمناضين يركض تمورت القبائل اختارش ديني قلا ثواغيث دونك سكنا ايو مسلايا كنا اما نفك اول لارفي واقيلا الا يذنا يون كماتنا زاهر كماتنا زاهر قلنا ذي باري سيني غازول فلاك زاهر وصفر حالة سواد زول حميد زولي ويلي ربي يسمع كيسان كان تنمية مقرات نيدري كما تزويل تاكيني غاسا كان بعد الأول ماذا تقلي يدول حميد تشطرح مرة كني يسعين سوالي كني نسلكني بصوت لي زيماج الحاجة تنطرغب في مناطق القبائل شو كان كني كيف الحاج ماشي ونطون كي هو اللي يقدش نتصنف هو اللي يتنظن يقرا في غريب الصبح كنا مناطق هو مناطق كل شيء يعني لا صومام ايوا كنا رحنا نعاوننا نغري يقلنا يزير زو تدرينا كي ديزين دينا خاطر يزير زو كني تولي كلا غدا قرفنا ونغادي يخامن دونك الصباح هكا كان داكني مطاس كبوراش دينا يعني قلنا دينا الكفو هكا داكني ديال بلاصه كندوز قرنا بلاصه عليه عندها باس كان يصاوب يقوين مازال الماكله الثورات اما ديال لاسوسياسيون سومال سوليداريتي دارنا كان تصل ليش التصل مزيان دارنا اثناء التفران ريس نغرب ولينا ما دكش لاغا ما دكفو داريني مع الحجاب تيزات دينا وسمعتنا اذا دي سيجي زو نعرف السيبوك نسمع ستين ذكر زهير كان حميد يونس سلايا دا فيش نظام تلفزيون لا صالمي دو سبور اذا تيول شوف لينا كي قاربنا مناطق دا فيش نظام زمرنا في روحنا دا فيش نظام مشينا تسوين لا صالمي
شو كان الحذر لنا في الكوفيتا كي زعمنا الخمر اللي طلعت الخمر دشي قلاقن العسلامة السن حسن سد في شرم في البيسيكولا هي ولا عسلامة نون. تنميرتك زاهر كنت تنيض دونك يال اقبايلين يساوى لي هماس يساوى لي ثواشولت هماس عندي لن القبايل بدلند اميون اورغاز اي جوستومون وين الى يضرون كا لثمورت القبايل ولا كاين خميو سي خطرش العمر هاقلي دمسلايغ خميو سي دارت الساعة أسنين ثنمير في اللون زريغ يسال نتصور نيد طاس يخدمنا خطرش دينا كساسوا راث وعفان كساسوا قاث مسلاين ندي ثلا ثواغي طام قرانت الجهة يكي تظلمات لنا ثياني طاس بيذاك يروح يخامن وزريغارا وزمير ذا وندفكر ملان مثلا الموتان خاطيمي طاس زريغ بليك كساسوا ذي حرقان كساسوا تيمازيرين ارغانت فوالا نشتكي الجواه دي الزين كساسوا ذي وذرارن على قبيل ثمناطا كان ثنطر اطاس مي بدن فلاس سلاغ بليك تلقى ساعه ils ont essayé de canaliser le fin du mois ils ont pu راسكني تكشم الدارس تمسكنا ومن بعد 7 دونك الفرحان ديال زريغ بليك تخسيان pour l'instant تيمس لينا فوالا دونك لا عرفين مازال كما تنغ هقل عامر هقل ثندكيانا اسجغام كان قيمه لا عرفين دونك اسجغ كما لا عرفين ادي مسلاي فوالا وكيل السرير دونك راديو تيزيريان فوالا دونك نساي كما تنغ عامر فوالا دونك دي مسلاي كما تنغ جمال اوسي قد يمسلاي سخيره بوال اقلا سريد كي لنا امثواشول تما كني دكو خامين لا يعني ولاش توفر في اللون نكون داكيا قلنا نخدمتي يا با دو بريباراسيون بارتيكولير يسولنا ايوا كني كان ادناوي الخضار ايوا كني غادناوي يسلن ايوا كني غنزر شو يقدرون دي ثموثنا يمي تسواع تتسن قريح تاس الا كيما داكيا اعمار ولا انت داكيا يسد ايوا كني غادي يولي ثمليل تاكين داب خضار من يكون يسد داكيا وكني غاد نساعد نهكاد ثمدي ثاكي وكني غاد نساعد ثملي الدب خضار ماشا يمي الا واش تاكي غادي دي ثموث نخدمد تذويل تاكي وقبل تبدو ثملي ثملي تبدو في السبعه ايوا كني ادن مسلاي ادنا وين اول فانش تاكي الى يضرون اون فا دوني لا بريفيرونس او ديريكت يمي مثلا الحنفي رسول في عمر غاد نغال نوركم بعد يمي اثن الحنفي يروح يبود محمد املول انت غادي سيولا نسيدي ساول الو سيليو ايوا تساولا الزلف لك محمد شني ثليض دي اليوم الزمرة غادي نيض ذا شو يدبوض الاخبار ذا شو يثوغي ثقين قلان ذي ثموث ذا شو هذا غادي نيض سينا سيليون دابور الاخبار تزرمتوك يعني الطاس تدار الطاس تخوانين يكسوعن دي تمساكي يزن 25 يدي كرن se sont partis simultanément dans toute la Kabylie. D'habitude كرنت دكايو وتسنات ثلاثة dû à ما يليك des routes mal nettoyées ou pas désherbées نافق راحتي mais là 25 incendies en simultané qui ont ravagé la Kabylie. Je ne crois pas à cette thèse accidentelle, donc c'est des feux d'origine criminelle. زمرات دنينية طاسيك موتن كيليلو مالو موتن 50 مزيان جانت أرواح نسندي اللي في لاماكيك شاشواني كي تمس زرام غيلا سي عزاز كاع موت
أثياني موسن ثلاثة أثناء رحمة ربي حميد عباد أدى القاسي ياسمين شنان سفيتر الأربعة ونونو je parle. Il y a à peu près une centaine de brûlures au 3e degré, 20 morts, dont 17 militaires, des vies humaines, du bétail, des maisons ravagées par les flammes, un désastre écologique. Mais notre liquide et notre Kabylie renaîtront de leur cendre. ولم ترى أطاس قرميسني بمسلاين ذاكي دي فرنسا notamment la dépêche France نتي نت 5 morts dans des incendies en Kabylie. Elle parle de 7 morts en moins en Kabylie. Le Parisien, lui, une cinquantaine d'incendies font 7 morts en Kabylie, donc il faut qu'ils multiplient leur chiffre par 10. Voilà un peu. Donc, sur la diaspora, l'Inde américaine, on doit tous s'organiser parce que on a besoin d'eau. Ils ont besoin où se loger surtout, de la nourriture. Ce soir, on va lancer des appels, on va faire des émissions. On connaît la région Lyon-Saint-Étienne, on a un rendez-vous dimanche, place de la mairie, hôtel de Villa Saint-Étienne, justement, pour collecter de l'argent et en présence d'une ONG. Et le deuxième événement, ça va être en septembre. C'est une méga opération pour planter des oliviers dans toute la Kabylie. Voilà les deux opérations qu'on va faire. من غالد وين تسليض في المعاونه يا قلان دي ثموث نسلا باللي طاس نتمدينين قلين يخام نسن وكني ادا وين تغوصن يقدر كان غادي يسان سي ثودري نسلام الشغل كان ولا ذكونوي الو الو وقيلا تكزم الثيليغري تكزم تليفوناكيا هاد نوغال غادي مثلا عمر كتشيني الزلفلاك اكنيد لنا تصيد يوكني كتش ديال رفيقنيك يوكني غتولي ثمليليث نداب خضار ني قاد ني قال يوس نتزولت داكيا يوكني غاكني نخدم دا راديو تيزيري يوكلا نتبع ثمليليث كاع لا جي اس كا ياكل مقرا ثمليليث نتاكا نتقوش نتمغونت فين هاد لا كوب دو لا ليغ ماشي غاساكيا ولا ونا ماتشي داب خضار كلا ثوا ثقي غادي يضران هذه ثموث القبايل وقيلا تحوزا غاكو ذيني وارن يهكا عمر الزلفلاون سوفيسون فوالا نسد انا وليت مليليث نتقرا ترباح الله جياسكا لا معنى ذاين فوالا ولا شو يا كان جو فوالا نسد كان نقزن وليت مليليث ثورا نسد كنا نزور وندينيو كزلفلاون ويجي يوي ذاك يمين فكت ساعد ذاك كان ذاين سحسي فينك من وليو كاين يضروني كي دي ثمورث قبايليث فوالا ما الدار كليا كون كاين باريوم كاين سي الجهاد ميشلي تريد تساولن ساغم داك يونم داك ديو سليم نتوفر في لاسيا فربي يصوض لها فربي ديال المزيه Aka, on sait très bien, on sait ce que c'est l'émotion. يوار ما ديناض بلي يون تموثي يسنض يون ورفيقي يسنض تزرض بلي يبض العفر بي ما تشالا سليم كان يقموثن لان وياض ديال 4 ثلاثين لان قاد يموثن ذكات يني لان قاد يموثن ذكات بوعضا للشرفة وذغني كاع كورن
يسلن تصاوضن واد فيروا ماشي ذاين يصفرحن ماشي الخبرات يصفرحن ذا نتا ثملي تاكيا لا جي اس كا نزرا بلي لا جي اس كا التورار ثمدي تاكيا قلنا 5 جويي اميك ايليا ولا ونسن يميورار غير داب خضار غاسو لما يميورار نتربعت لا جي اس كا نزرا بلي ماس ملال ياك ذي مضبط لا جي اس كا الحرف نفلس نطاس إيواكني أثنى جن مبعيد ونشتاقي إيواكني أذورارن تبليلي ثاقيا فكن سليغ تبليلي أدي لي إيمي لا ليغ لما ذلفغين ذنوثني غاي خدم تساويل لما ذلفغين تبليلي ثاقيا لما ذلفغين أدي لي شحال بوساناقيا أدي لي تبليلي ثاقيا ماشا إلا قد سورارن ثمدي ثاقيا غاسكني ولا ونجرحن غاسكني ياليون هذيك ميورا نتربع لا جي اس كا إيسا ثواشولتيس إيسا إرفقني ثموث القبايل ماشا الساقين أذورارن تملي ثاقين نثني ضمقرا تثا مكارايلين ويمورا لا جي اس كا ذي الوقت ثاقين ذيني قوارن فلانا يلا يون ورفقنا ذغني المولود إتزرام نتا ديون يقربنا طاس ثربعت لا جي اس كا أدياس الغورنا ولكن هذا غادي في كل انتي ثمغلينس إمي غادي نمسلاي أشما أفتر بعث لا جي اس كا ما تفهم بلي الساقي شوت كان عندنا ويبوال إمي ثلاث خصة ثاقي ثم قرانت ذي ثموث القبايل لدغا من زباز نسيول المولود ادي الرقيا تبغى دير نضحي بوال اعمار خاطر ثلاثه يغالي كي تشطح لعقلي انا مولش نسيو لي المولود ما يزماز دي سيولو قشيشه كاع المولود ذاك اللي غادي يروح الرقيا السوضه كان لعفو ياك ذاك يموتن ام سليم ام اكدو يض مره ان شاء الله اللي جوا لا جي اس كتساون تدغس تساون الكوراج غداوين ثقبوش تاكي نتمغون تستدن هذاك ويقي يموتن يوقي مرغان يخام ننسن يوقي كيضرا عندك كيضرا لا كاتاستروف ان شاء الله ازنسال شي طوح المورال ثاني ميرثنون ثاني مثل عمر دي راح المولود اللي انت غادي يني سنوا ولن وقبل اكسل ازول فلاك ازول نيكينيس نقطة فيديت في جاسكا ذملال نكينيس نغطق فايليت في جي اس كا ثورا وقبل انا نحبس وقبل نحبس اون سا غيتي ان بتي مومون فكي غادي ثما غير 8 سنين يوكلني هاد نوغال سيان كرا تسوات غير وانشتاكي يقدر عندي ثموث الى المولود السلفلك المولود كتشيني تسد وكني انا وليت مليت لا جي اس كا ماشي ساكين تصل شوال نضني قلان الزلفلك العربية الزلفلك العربية الزلوك يوذا عندي سلن لا راديو تيزيري وي نورمالمون ساكين لا فينال لا كوب دو لا ليغ نورمالمون ساكاتي لي تمغارا مي كوم سي مالوريزمون شكا يضرون ذي ثمرث قبايليث سي تريست ثمارا ناخذ غير هذا الحزن باسكو مثلا ذي ثمرث قبايليث اثنين عرقا نزار شادني كفاية الهضور باسكو ما نتولاش يهضرون نكونين في هذا في اللسن ونزمير ناخذ ما شما صافي مال لو كور نكيني غساكي ما تصل ذول تماك قد تساور ذي التليفون كثينا قلا غنرق جو بونس يا با ان تروك بير كو سا قلا نجرحن ولا وننا نسالم كان أذسلكن بخير وعلى خير في مساكين أتحبس إيبي أقلع يسن مالغري كو فيزيك مقلع ذاكي مي أولون النار اثنين دابا مرثق فايليث كتشيني في الأخبار في السلة تسليض المولود ثربعت لا جي اس كا التورار ثمدي ثاقيا وي ثربعت لا جي اس كا تورار مي جو بونس كو الماتش يسوغا با تيليفيزي
Je viens d'avoir l'information. Il ne sera pas télévisé à 80% par rapport à ce qui se passe في مرتقبيليت. Mais le match أتلعبن يصبح كي ساول غاسن ساول Ardina, même je pense que les joueurs de la GSK, le staff technique, tout le monde, ils vont rentrer avec des brasseurs noirs en solidarité avec le peuple kabyle. إيه مثلا يبدو ديون الخبر كي مي تربعت لا جيسكا تولا ثم دي ثقيا ماشا ودي تيلا مليليث في لا تلفزيون اكا ادور لنا على خاطر القبايل الى ادير فذني قرانسن الى قادلين بالدن غاس تسواث قسيحث غاس تواثق تسواث سوار ماشا قبايلين ذا قبايلين قريس الى قادلين يبدل اون دوا ريستي سودي الى قانيلين ان مليل الى ان دوكل الى قنعاون وين الى ندي تيزيوزو ذي فكايث ناضي ذي البويره ناضي بومرداس ناضي الجزائر ان دايلا وقبايلين أكني قرمع تبلو الناس إلى قد ير إيمانيس إلى قد ياس غير مثل القبايلي وكني غادي يعاونا يتماس بيولا لا جيسكا هذي ولا نتملي ثاقيا هذا غدا وين ثقبوش ثاقي كان وكني غير نتراجو متدبونا راه تداوين قابل مشى أقبايلي أذي يرفض قرويس ولا قرا الزاكلو يجي هنا ولا قرا غيارز ولا قرا هذا فرقا ولا قرا أنسر سيمان غلقا أنقيم نتوالي الساقي إلى قناعون أن دايلا وقبايلي غي حواجا ثاني ثنون أدنو غال بلك ثسواث مبضن ديكرا غيسلن نعمل شذا ونديني غال المولود ثاني ساد بلك ولا كان ديني غوال باسكو طاس ولا ليناكم اصلا سو لي ريزو سوسيو لا لعيبه دي ساولن كي قارن الى قلا جياسكا تبوكوتي الماتشاكيا كيسنيني غنو الى جياسكا تلعب الماتشاكيا الى قدر ربحن باش كاين ربحها كي لا كوبا كي اتيلي سا شغل شي طاح لوكسيجين ثمور تقفايليت باسكو كم كي في الدنيا وهم كي تقرا توجور نكون يسلو قفايل هي كو لا كابيلي كي نورو هي كو لا جياسكا كي نورو اورو الور نحوج ربح بوساكيا نحوج تقفوش بوساكيا كي تهذنو كل اي لو بوفل كابيل ثمور تقفايليت ثلميث المولود ثلميث الحنفية يقلن غاث ماشينين ثلميث الحميد غاث نوسا غساكينا ثلميث قاذي قلن دي ثموث إذا غادي ساولن سي ثموث ثلميث زاهر ثلميث إذا كنت غادي سلن إذا غادي عاونن سي ثموث أو نينا أثيكل تنظن نجاكن ذي ثلويث